مساء الخير عليكم، vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم جيتكم ب recette جديدة، راح نديرو une variété de verrines. عندنا تيراميسو كيما راكم تشوفوا، verrine à la pistache، verrine Nutella، و عندي des verrines spéculoos ولا Lotus. Donc راح ندير لكم une recette فيها plusieurs goûts. تبعوا معايا la recette. بسم الله. هنا عندنا une crème pâtissière. ديروا la crème pâtissière اللي حبيتو، درت لكم plusieurs في ma chaîne YouTube، حوسوا. دوك هنا نخلي لكم يا سيدي le lien، ديروا بلا ما نعاود la recette parce que la vidéo تجي بزاف طويله. Donc هنا عندي des verrines jetables، هادوما هايلين يساعدوكم. هادوما سيدي شغل des gobelets، بصح دوكا la tendance راهي تقول نرجعوهم des verrines. Donc هنا عندي la pâte de pistache، هنا كنت خدمتها، قلت لكم déjà كيفاش تخدموها، c'est très facile. Pardon، تحكموا la pistache، ترحيوها très très bien، تخلطوا لها شويه زيت الا حبيتو باش تعاونكم، c'est tout. يعني pistache pure هنايا الا رحيتوه وحده، voilà. Donc هنا عندي، شوفوا، une seule crème راح نقسمها على 4، يعني 4 goûts. هنا عندي نحيت شويه، une petite quantité اللي نديرها pistache كيما فهمتكم، voilà هكذا. Donc نديرو كامل la quantité، bon، selon le goût. دوك نتوما ديروا شحال راكم حابين. انا درت هاد la quantité، جات هايله. Voilà، هايليك تخلطوها très bien هكذايا بلا maryse حتى تولي عندنا une crème à la pistache. هنا ما درت ni arôme ni colorant ni rien du tout. Évitez ديروا les arômes parce que انا ما نحبهمش personnellement، ما نحبهمش بزاف، غير كي تكون une recette لي vraiment لازم. راكم vous avez remarqué ما نخدمش انا ب les arômes بزاف، voilà. نحب نخدم حاجه pure، حاجه تاع الصح. كيما قلنا، هايليك شوفوا la couleur كيفاش جات، une très belle couleur، voilà هايليك. ونروحو نبداو نخدمو في les verrines. هنا عندي هامليك les verrines، درت انايا dans un plateau، درت des verrines. وهنا عندي le biscuit. Donc هنا عندي un biscuit au beurre، نتوما خيروا le biscuit اللي راكم حابينو وديروه. هنا عندي un biscuit au beurre وهنا عندي la crème pistache. Donc كيما قلت لكم، هاد le plateau il est présentable même كي يجوكم des invités ليكم نتوما، مليح لرمضان، même في الفطار، حاجه شابه كي تحطوها في la table، voilà. وكل واحد يذوق واش راه حاب هو، parce que كاين بزاف ناس اللي ما تحبش pistache، كاين اللي ما تحبش الشوكولا، كاين ما تحبش goût café تاع تيراميسو. Donc حنا درنا une variété باش كي يكونوا des invités ولا ياكلوا واش راهم حابين هما، voilà. هايليك هنا عمرت la crème dans une poche باش نبدا نخدم. Très bien، هايليك ب une cuillère ندير le biscuit. Bon، نتوما la hauteur تاع les couches ديروها كيما راكم حابين نتوما، voilà. ونبدا ندير la crème كيما راكم تشوفوا. Donc كيما قلت لكم، c'est une crème simple، crème pâtissière simple، ما زدت لها حتى حاجه. Voilà، ونزيد ندير une autre couche تاع le biscuit وفوقها une autre couche تاع la crème plutôt، و c'est bon، هادو كملناهم. Donc كيما على بالكم، كاين le praliné de pistache، praliné pistache، وكاين la pâte de pistache. Donc la pâte de pistache ترحيو ال pistache وحده، ال praliné pistache ترحيو، طيبوا le sucre مع la pistache حتى يوليو يتكاراميليزاو bien، ومن بعد نرحيوهم حتى يوليونا une pâte. وكاين le praliné pistache، كيف كيف نطيبوا السكر و la pistache وحتى يتكاراميليزاو ونرحيوهم، تولي لكم une poudre praliné pistache، voilà. ان شاء الله تكونوا فهمتوا la différence، parce que كاين بزاف اللي يخلطوا ما بيناتهم. هذه c'est la pâte de pistache، يعني فيها غير pistache، ما درنا لهاش السكر. Alors هنا عندي نحو تاع نوتيلا، هنا عندي un biscuit au chocolat حيتو كيف كيف، وهنا عندي نوتيلا. راح ندير des verrines au chocolat كيما قلت لكم. Bon، انا درت نوتيلا، نتوما ماشي لازم ديروا نوتيلا، انا نعطيكم في les idées وانتم دبروا راسكم، ديروا على حسب واش تقدروا، على حسب واش عندكم في الدار. هنا تاني درت une couche, pardon, une quantité pour le chocolat وندير quelques cuillères هكا de Nutella. Voilà, bon, انا درت لكم هاد les goûts، نتوما ديروا واش راكم حابين، انا عطيت لكم une idée. شوفوا une seule crème درت quantité كبيره ومنها خرجت plusieurs saveurs. Voilà, هنا درت 3 cuillères Nutella de Nutella وخلطت. Bien sûr ما تكتروش بزاف parce qu'elle est sucrée. ايه نسيت ما قلت لكمش la crème pâtissière نقصوا منها السكر. انا مديت لكم les recettes كي تشوفوهم نقصوا منها السكر على حسب نتوما le goût تاعكم، parce que واش زدنا لها كامل الحلو، زدنا نوتيلا، زدنا à part la pistache، راح نزيدو تاني كراميل، دوك تشوفوا la suite. Donc نقصوا شويه في السكر باش يجيكم un bon équilibre de goût. Donc هنا dans une autre poche، هاد les poches فاش هايلين jetables، ما تغسلو ما والو، خدموا بهم ورموهم، هايلين لازم يكونوا عندكم كامل في الدار. هايلين كيما قلنا نعملوا la poche هكذا. هنا ماما اللي يتعاون فيا. Voilà ونبدا نعمر هكذا le biscuit. ندير une couche تاع les biscuits، ندير كيما درت في la pistache، couche biscuit crème biscuit crème. Donc انا كيما راكم تشوفوا انا عمرت برك les verrines، la décoration خليتها la fin ومن بعد تشوفوا la décoration معايا. Donc نخدمو كامل les verrines ومن بعد نروحو la déco كيما قلت لكم. هنايا درت شويه ديغات شويه les bêtises معليش، en tout cas les verrines يتمسحوا كامل قبل la présentation لازم. Voilà هاي ليك راح نزيد une autre couche. خيروا des biscuits اللي يكونوا بنانه de bonne qualité باش يجيكم le dessert بنين. Voilà هاي لك كملنا هاد la couche، نروحو نزيدو la crème دوكا من الفوق كيما راكم تشوفوا هكذا. كيما راكم تشوفوا la crème جاتني كامل سوا سوا، على بالكم درت زهر هكاك، كنت نعمر في le bol زهر. Voilà هاي لك حتى كملنا كامل la quantité تاع الشوكولا. دوكا نروحو verrines Lotus. هنا عندي un caramel beurre salé، دوك هنا نخلي لكم la recette تاعو كنت درته لكم plusieurs fois. Un caramel beurre salé هاي ليك خلطو مع la quantité هذيك تاع la crème bien sûr هكذا وخلطت، parce que هنا راح ندير des verrines spéculoos يعني لوتوس. دوك تشوفوا معايا تبعوا معايا تفهموني. هنا حسيت la couleur شويه claire، donc حسيت le caramel ناقص، راح زدت. Voilà هاي ليك زدت شويه هنايا وخلطت. وهنا عندي biscuit Lotus، هنا رحيتو كيما وريت لكم وبديت نعمر les verrines بهاد le biscuit. Voilà كيما قلت لكم اللي ما تقدرش كاع على هادو parce que على بالي هادو كامل شويه زايدين شويه في le prix، معليش الا ما تقدروش ديروا واش راكم حابين نتوما على حسب واش تقدروا. Voilà وإلا درتو un biscuit normal يا سيدي تقدروا ديروا له la cannelle parce que Lotus فيه le goût تاع القرفه والعسل، هو مخدوم بالقرفه والعسل، فيه حاجات واحد اخرين bien sûr بصح هادو هما اللي بانو bien. Voilà هذا ما كان. هنا نروح نزيد ندير une autre couche تاع biscuit Lotus كيما راكم تشوفوا. Voilà ونزيد نعمر. ما نسيت ما قلت لكمش، راكم تشوفوا هاد le mélange جاني شويه liquide parce que le caramel beurre salé فيه la crème liquide. C'est tout à fait normal يولي لكم هكا. Donc كي تشوفوه liquide ما تتخلعوش وما تقولوش فسدت لكم la crème. Donc هكا تجي normal، ما تحكم روحها. Très bien، هنا كملنا les verrines Lotus caramel. دوكا نروحو نديرو verrines tiramisu. هنا عندي des boudoirs كيما راكم تشوفوا، وعندي la crème la même خليتها هكذاك، درت لها برك goût vanille. وهنا عندي le café، café pressé normal ولا كيما تحبوا نتوما le café راكم حابينو. Voilà، دوكا راح نعمر les verrines، نشمخ les boudoirs في القهوة bien sûr كيما راكم تشوفوا معايا. Voilà، ونعمر la crème كيما قلت لكم، هذه ما زدت لها والو à part la vanille. نزيد une autre couche تاع les boudoirs، le café هذا تحبوا ديروا له شوية سكر، تحبوا ما ديرولوش، على حسب le goût تاعكم كيما راكم حابين. هاد la vidéo طولت باش درت لها le montage، الله غالب. مع les commandes تاع ma mère رانا بدينا et tout الحلوة تاع العيد، donc جاني صعيب شوية le montage، ماشي صعيب، طولت باش درتو، c'est pour ça طولت عليكم. Voilà، ان شاء الله باذن الله مور العيد نعاودو نوليو ان شاء الله le rythme تاعنا. Voilà، هنايا كملت كامل la crème. دوكا نروحو la déco، شوفوا شحال جاو شابين بلا la décoration راهم شابين. هنا عندي des pistaches، حبات تاع pistache pour la décoration. تاني هادي تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، c'est juste un rappel بلي هادو c'est des verrines à la pistache، c'est tout. ويجو شابين تاني bien sûr. هاي ليك نزيد حتى نكمل كامل les verrines، ومن بعد نروحو تاع شوكولا. هنا عندي des chocolats Ferrero كيما راكم تشوفوا، ندير حبه هكا، انا درت زوج Ferrero ودرت زوج كيندر، دوك تشوفوا معايا باش يكون mélange، ما نديروش كلش كيف كيف. Voilà، هاي ليك هكذا. ودوك نروح نزيد ندير كيندر، نتوما ديروا واش حبيتو كيما راكم حابين. انا عندي هنا كيندر ماكسي، نقسمها على زوج pour les deux verrines لي بقاو. Voilà، قسموها سيو كيفاش تقسموها سوا سوا في النص باش تجي كيف كيف، ماشي وحده طويلة وحده قصيرة. Voilà، هاي ليك. Très bien، هنا كملنا شوكولا. دوكا نروحو دوكا نروحو la décoration تاع les verrines Lotus. عندي هنايا biscuit Lotus toujours pour rappeler بلي كاين biscuit Lotus لداخل spéculoos. هايلك انا قسمت الحبة على زوج باش ما تجيش بزاف طويلة، parce que من بعد تخرج بزاف على la verrine ما تجيش شابه، donc حبه نقسموها على زوج باش تجي شابه اكثر. Voilà، دوك انا عندي هاد les cartouches نعمرهم ب le caramel pour rappeler تانيت بلي كاين كراميل. هامليك كي يتعمروا و même كي ياكلوا يحبوا يزيدوا يفرغوا هذيك la cartouche فوق la verrine كيف كيف، c'est du caramel لداخل. Voilà، هنا زيد زوج درت لهم وزوج ما درت لهمش. Voilà، دوكا بقات لنا برك تاع تيراميسو. هايليك. نحوهم من le plateau باش ما نوسخوهش بالكاكاو، ونديرو بالكاكاو من الفوق هكا tiramisu. Voilà les verrines راهم واجدين، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. كيما شفتوا درنا une seule recette فيها 4 goûts، 4 saveurs. Donc ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي رايكم. Donc عندنا des verrines à la pistache، des verrines Nutella، Ferrero et Kinder. هنا درت des chocolats Callebaut، زدتهم من الفوق pour la décoration. هنا عندي تاني كيما قلت لكم هادو pistache. هنا عندي des verrines Lotus، spéculoos، biscuit spéculoos. هامليك زدت لهم الكراميل من الفوق pour rappeler بلي كاين biscuit Lotus et caramel. وعندي verrines tiramisu. ان شاء الله la recette d'aujourd'hui تعجبكم. À la prochaine.